السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم غنحضر واحد العصير ديال البيدوزه. كيجي رائع ومنعش في هذا الصهد. اول مكون نحتاجو هو البرتقال. غادي نحتاجو تقريبا، هنا انا خديت 1 كيلو ونص. عندي هنا خيزو، القرعه حمراء والشهديه. تقدروا في بلاصه الشهديه ديروا الخوخ، تقدروا ديروا المونغ، وتقدروا ديروا المشماش. كاع هاد الفواكه كيتماشاو لينا مع هاد العصير اللي غنحضروه. اول حاجه كنبداو بها هي اننا كنقشروا الليمون. حيت هذا العصير ماشي غادي الليمون ماشي غنعصروه، غادي نطيبوه في كوكوط. يعني واخا تسمعوا كوكوط ما تستغربوش، راه النتيجه النهائيه كتكون رائعه. يعني غير جربوه بنفس الطريقه اللي غتشاهدوني انا كنديرها. يعني اول حاجه كنحيدوا هاد القشره، وضروري تحيدوا القشره البيضاء، حيت هاد القشره البيضاء هي اللي كتخلينا داك العصير مر. يعني حاولوا ما امكن تصبروا في هذه المرحله بالضبط تحيدوا هذيك القشره البيضاء، ما تبقاش نهائيا، حيت الا بقات كتخلي لينا العصير مر و غادي تخسروا لينا. يعني حنا باغي نديروا واحد الكميه كبيره، يعني من الاحسن هذيك القشره البيضاء كلها تحيد، تبقى على هذا الشكل. يعني ضروري كنعاود ناكد على ان هذه القشره البيضاء خصها تحيد. صافي حتى كنبقاو تابعين هذيك الليمونه حتى كنفينيوها، حتى كنتاكدوا انه مبقاتش هذيك القشره البيضاء. صافي وكنستمر بنفس الطريقه، يعني من غير هذيك القشره البيضاء، حتى دوك العظيمات اللي كيكونوا لداخل حتى هما خصهمش يكونوا. يعني كنحاولوا ما امكن نحيدوهم، حيت الا بقاو لينا هما اللي كيخسروا لينا الطعم ديال هذا العصير، كيولي مر. يعني هذه بالنسبه للناس اللي كيصايبوا العصير، حتى اللي كيطحنوه مثلا هكا، كيبغيو يطحنوه ليمون هكا. يعني نفس النصيحه، انه حاولوا تحيدوا القشره البيضاء وتحيدوا العظيمات اللي لداخل، حيت بزاف الناس كيديروا الطريقه وكيجي العصير مر. يعني راه هذا هو السبب. القشره البيضاء مورا ما حيدتها صافي، دابا كندير هاد المرحله هذه، كنحيد دوك العظيمات اللي الوسط، كنتاكد انه ما بقات حتى شي عظيم من الوسط. نقطع الليمون هكا الدوائر اللي كتكون شويه رقيقه، باش يبان لي انه الا كانت شي عظيم ولا شي حاجه خصو يحيد. يعني ضروري هذوك العظيمات ولا ديك الزريعه اللي كتكون لداخل يحيدوا لينا، ضروري، حتى هما كيخليو لينا واحد المذاق مر. حيت مازال غادي نطحنوه، غادي يمرر لينا العصير. يعني ضروري كنستمروا بهذه الطريقه حتى كنكملوا الكميه كامله اللي عندنا. عاد ديك الساعه كندوزوها في كنسدو عليهم شويه في كوكوط. ولكن في هذه المرحله ضروري ما تدوزوهاش دغيا، ضروري تفيريفيو مزيان مزيان. صافي حتى تكملوا الكميه كامله. هنا في مورا ما كملت هذيك الكميه كامله اللي كانت عندي ديال الليمون، خديت كوكوط وزدت هنا طريفات ديال الخيزو، تقدروا تزيدوا على هذه الكميه. وهنا عندي القرعه حمراء، ودرت هنا الشهديه بكلشي ليها، حيت مورا ما غتسلق غتجيني ساهله في انني نزور العظم اللي كيكون الوسط. هنا زدت الماء حتى تغطات ليا تغطاو ليا المكونات كاملين. وهنا زدت السكر. انا في السكر درت غير عيني ميزاني. يعني نتوما الا درتو 2 كيلو غديروا كيلو د السكر، درتو كيلو غديروا نص كيلو د السكر. وطبعا كميه السكر نتوما كتحكموا فيها، الا مكنتوش كتفضلوها حلو ولا ناقصين السكر، راه غادي تنقصوا هاد الكميه. نتوما اللي كتحكموا، تقدروا ديروا غير شويه حتى تذوقوا في الاخر وتشوفوا واش تزيدوا ولا لا. صافي من هنا كنسدوا عليها تقريبا واحد 20 دقيقه، كتكون هكا هو الشكل النهائي. شفتوا هذيك الشهديه صافي، راه دوك العظومه زولتهم بسهوله مورا ما طحن. خديت البغا ميكسور وطحنت هادشي مزيان. تقدروا دوزوه في الخلاط الكهربائي، ولكن اللي عنده هاد البغا ميكسور راه غتجيكم اسهل. صافي كنحاولوا نطحنوا داكشي مزيان حتى كينسجموا لنا دوك العناصر. كيبقى هذا هو الشكل النهائي. اللي بغى يصفيه يصفيه، انا هنا ما صفيتوش، ولكن الا بغيتو تصفيوه صفيوه. يعني هذا هو الشكل ديالو. وهنا ضفت 2 ديال الياغورت ديال الخوخ بالنكهه ديال الخوخ. صافي كنعاودو نحركو ونضرب شويه بالبغا ميكسور حتى ينسجم لينا داك الياغورت مع
مع العصير نضربشو بالبغا ميكسور. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا. بقينا هنا غير نديروه في البيدوزه وندخلوه للثلاجه كيتشرب ضروري بارد. وهذا هو الشكل ديالو كيجي خاسر حيت هذاك الخيزو اللي درنا كيخدرو. وبالصحه والراحه. ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش بالمتابعه ولايك وتعليق.